السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا حبايبي، عاملين ايه؟ وحشتوني بجد من اخر فيديو كنا مع بعض فيه. تعالوا بقى كده معانا النهارده فيديو جديد حلو كده. كل سنة وكلكم طيبين. اللهم بلغنا رمضان طبعا، خلاص على الابواب. تعالوا كده نعمل تفريز من تفريزات رمضان. كل ما هعمل تفريز من تفريزات رمضان هطلع معاكم بيه واوريكم احنا بنفرز ازاي بقى الخضار ونحطه ازاي. بصوا انا كان عندي قلقاس هنا قطعته طبعا زي ما انتوا شايفين كده اهو. انا بعمله ازاي بقى؟ بحطه الاول يا حبايبي كده ميه سخنه لمده ساعتين لحد ما ينزل المزلقه بتاعته اللي انتوا بتشوفوها دي، مزلقته دي بننزلها. في ناس مش بتحب تغسله، بس لا، لازم الغسيل كذا مره عشان يبقى حلو معاكي، ما ينفعش. عايزه اللايك على الفيديو. واللي يشوف اول مره قناه منوعات ووصفات ام حنين وزياد حطوا اللايك عشان تلاقوا حاجات حلوه قوي جايه. حاجات حصريه، حاجات حلوه قوي هتعجبكم. خليكم بقى معانا كده وعشان اكبر بقى بيكم. بصوا انا نزلت طبعا، حطيتها تحت الحنفيه. بتحطي تحت الحنفيه تفضلي تنزلي في الميه بتاعته كده لحد ما تلاقي ميته بقت صافيه، علشان ينزل المزلقه اللي انتوا بتشوفوها دي، يبقى حلو كده. ولما تعبوه في اكياس يبقى انتم محافظينه حلو، يعني عاملينه حفظ حلو. بصوا انا خليته تحت الحنفيه كده اهو، وبتفضلي تنزلي منه الميه وتغسليه يعني كذا غسله، عشان بس المزلقه تبقى ايه. طبعا انت ما حطيتيه في الميه المغليه السخنه لمده ساعتين، نزل مزلقته، قعد نزل مزلقته كلها تمام. انت بقى كده بتحطيه تحت الحنفيه تاني. انا بوريكم ان هو بقى، بصوا بقى مزلقته خفت ومزلقته بقت يعني راحت خلاص منه تمام اهو كده. بتصفيه بقى حلو منه كذا مره، بتعملي المزلق منه عشان ينزل صافي. دي طريقتي في التفريز في القلقاس. مش عارفه بقى انتوا بتعملوه كده ولا لا؟ قولوا لي في التعليقات لو حد وصلتوا لحد هنا، حطوا اللايك وقولوا لي هل دي انت تفريزتكم بقى بتبقى كده. كل سنه وكلكم طيبين. انتظروا كده فيديوهات من التفريزات ان شاء الله، نبقى مع بعض ونوريكم كده نعمل ايه بقى في التفريزات بتاعتنا. بصوا انا هنا غسلته كذا غسله كده، كذا يعني مره عشان تنزلي. بصوا انا بعمل ايه بقى؟ في قبل الاخيره بحط شويه ملح. حطي الملح بتاعك كده واقعدي افركي فيه، يعني افركي فيه علشان الملح هيخليه لونه ابيض وينزل. يعني لو في حاجه مثلا لسه موجوده مزلقه ولا حاجه، بينزلها كده كده، بينزلها وما بيبقى صافي حلو. افضلي تعكيه بشويه الملح اللي انا حاططهم ده، ادعكي كده كويس قوي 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 فيه. وبعد كده نزلي الحنفيه تاني والميه تاني عليه وخلاص، يعني هيكون نازل معاكي وبقى صافي وحلو. برضو هنفرز برضو خضار، وهتلاقوني بفرز بسله، وهطلع معاكم كل ان شاء الله فيديو نوريكم كده من تفريزات رمضان. اوعوا تنسوا تحطوا اللايك من قناه منوعات ووصفات ام حنين وزياد. بصوا انا غسلته ازاي بقى بالملح تاني اهو، دعكته الملح حلو قوي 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 فيه. بوريكم هنا بص بقى ازاي. خلاص يعني هو كده خلاص مزلقته راحت. لما انت غسلتيه كذا مره نزلتي منه مزلقه وبقى صافي كده، اعتقد هيديكي لون ابيض حلو قوي. هتحطيه تاني بقى في التاني برضو تعبيه كده اهو كده بقى في الصفيه بتاعتك، في العلبه بتاعتك تاني اهو تحت الحنفيه. وتنزلي برضو الميه تاني، تغسليه برضو كذا غسله. بصوا لحد ما تلاقوا، بصوا اهو، بصوا بقى صافي وجميل، وميته بصوا بقت بيضه، مش زي ما كانت الاول، لا ميته بدات انها تبقى بيضه وتصفي خلاص. فاهمين كده؟ خلاص اهوت. بنغسله بقى كذا مره كده، تغسليه كذا مره. تكوني طبعا انت محضره الكياس بتاعتك اللي انت هتحطيه في الفريزر. عايزه يا حبايبي تحطوا اللايك على الفيديو الحلو ده بقى لو عجبكم. من تفريزات، انا اول مره اعمل معاكم على فكره في القناه حاجه من حاجات التفريزات. قلت لا والله، وانا بقطع القلقاس وافرز القلقاس لازم حبايبي يشوفوا ازاي انا بعمله، افرزه ازاي. عشان اللي مش عارف برضو، في بنات، يعني يعني بنات كتيره بتتفرج علينا، بتتفرج عليا. لما تاخد يعني استفاده زي كده او تشوف زي كده الطريقه، تدعي لي دعوه حلوه. يعني في كتير مثلا ما يعرفوش الطريقه، ممكن تدعوا لي دعوه حلوه بقى على اساس ان انتوا يعني بتستفادوا مني. كفايه انتوا بتستفادوا مني وبلاقي دعوه حلوه منكم، والله يا حبايبي. ربنا يخليكم كلكم بمحبتكم ليا يا رب، ولا يحرمني من كل اخواتي وحبايبي. اهو بصي افضلي بقى نزلي كده عليه اهو الميه لحد ما تلاقيه خلاص بقى ايه، مفيش حاجه فيه خالص.
كفايه ان احنا بنفيد الناس اللي هي لسه ما عندهاش، يعني انها تعرف مثلا وتشوف الفيديو وتبقى مبسوطه وتقولي تعليق بقى حلو. افضلي كده بقى اغسليه حلو قوي اهو تحت المصفى. اوعوا تنسوا اللايك يا حبايبي، عايزه المشاهده حلوه وعايزه اللايك حلو على الفيديو ده بقى، بالله عليكم تفرحوني كده. نفسي يعني اوصل ل2000. هل ده بعيده ولا قريبه ان انا اوصل ل2000؟ باذن الله ربنا معايا وحبايبي معايا هنوصل ل2000 بيكم، والله العظيم انكم توصلوني 2000، لان انا الحمد لله رب العالمين والله مش ببخل عليكم باي حاجه في فيديو بطلعه لكم. بصوا بقى المرحله الاخيره بقى، وقبل ما انت تكيسيه وتعبيه في اكياس، ليمونيه هتقطعيها. بصوا كده بقى بقطعها وتعصريها فوق القلقاس بعد بقى ما خلاص بقى غسل خلاص وبقى حلو وكل حاجه. الليمون دوت بيخليه ابيض وبيحتفظ بنضاره القلقاس زي ما هو جوه الفريزر في التخزين بتاعه. ليمونيه كده هتعصريها حلو قوي و... وتعبي بقى في اكياس يبقى معاكي زي الفل. بصي يقعد معاكي شهر 2 زي ما انت عايزه. يعني الليمون ده بيحافظ على نضارته وبيحافظ على القلقاس نفسه. او كده تعصري الليمونه كده حلو، وتقومي بعد ما تعصري الليمونه بقى تقومي جايباه من تحت لفوق، من تحت لفوق كده تخلي الليمون كله ياخد من القلقاس بقى وايه ويشرب منه حلو. اهو بصوا بوريكم بقى والله بقى زي الفل. هنحطه في اكياس ونعبيه وتبقي مطمنه كده ان القلقاس معاكي هيقعد معاكي لفتره طويله قدام. كل سنه وكلكم طيبين، وعد علينا يا رب بخير وبركه ويمني يا رب شهر كريم، شهر مفترج يا رب علينا. بصوا بقى كده جميل خلاص. الليمونه هتعمل له والله تحافظ عليه طول ما هو قاعد في الفريزر، هتحافظ عليه وتخليه بصوا زي ما هو، مش هيفرق في اي حاجه خالص. حطوا اللايك، اوعوا تنسوا اللايك، اوعوا تنسوا اللايك يا حبايبي. انا كده بجيب اكياس، انا هنا بقى جبت اكياس تلاجة، عندي اكياس تلاجة بخليها عندي. بحب لما احط فرز كده حاطه بقى فيها. حطي بقى دوت. طبعا انا نسيت اقول لكم ان ده حوالي كيلو ونص، كيلو ونص او 2 كيلو حاجه زي كده. بتقطعيها هيعمل مرتين، يعني هيعمل كيستين، عمل معايا كيستين. حطي بقى في اكياس كده اهو وعبي بقى في الكياس وعبيهم حلو قوي، وطلعي منه الهواء، طلعي منه الهواء اهم حاجه، وتطبقيه وتحطيه في الفريزر بقى ايه بتاعك كده بقى ايه زي الفل. طبعا القلقاس بقى والخضره ليهم طريقه تانية هبقى اطلع لكم بيها، او هي في ساعتها ممكن انت لما تطلعي القلقاس كده اهو تكوني مجهزه الخضره بتاعتك والسلق. طبعا الخضره بتجيبيها الكزبره والسلق. هوريكم برضو طريقته ايه ان شاء الله في فيديو باذن الله. بصي كده انا عبيته اهو. بتعبيه كده وتطلع الهواء زي ما انتوا شايفين كده بطلع منه الهواء اهو. بعبي بقى انا كده الكيس وهعمل منه كيسين ان شاء الله، اعمل منهم كيسين كده وهطلعهم منهم كيسين حلو قوي. هجيب في مره تانية برضو كيلو ونص او 2 كيلو، وبرضو تحطي برضو من نفس الطريقه دوت تفرزيه وتحطيه عندك في الفريزر. طلعت الهواء كده وتعبيه كده حلو اهو. عايزه دعوه حلوه بقى تقولوا لي، عايزه في التعليقات تقولوا لي ايه رايكم في الفيديو الحلو ده، اول تفريز من تفريزتنا لشهر رمضان المفترج. واد علينا. طلعي بقى الكيس التاني كده اهو، عبي بقى اللي فاضل اهو. عمل معايا كيسين حلوين، يعني عبوا معايا كيسين حلوين قوي كده. في نهايه الفيديو قبل ما يخلص اقول لكم ادعوا لي دعوه حلوه يا رب اشوفكم كلكم باحسن حال ويراضيكم كلكم وتشوفوا كل الخير يا حبايبي باذن الله، والاقيكم كلكم كده مبسوطين ويحقق كل امانيكم اللي انتوا نفسكم تحققوا. حطوا اللايك بقى على قد تعبي في الفيديو ده، حطوا اللايك، اوعوا تنسوا اللايك على الفيديو. بصوا بوريكم عمل معايا كيسين حلوين. في كيلو ونص يعني يعمل كيسين. يلا اشوفكم بخير في فيديو جديد. عايزه دعوه حلوه وحطوا اللايك وما تنسونيش في الدعوه. يلا.